يا صباح الورد والفل والياسمين على اجمل متابعين في الدنيا. لو عامله دايت النهارده ونفسك تاكلي شيبسي هتاكليه يا ست الكل. بنعمل شيبسي النهارده بدون قلي ولا تحمير ولا الكلام ده، ولو ولادك برضو بيشتروه وبيحبوه جدا وطبعا خايفه على صحتهم، هنعمل الشيبسي النهارده بدون زيت خالص، وهنعمله بدون تحمير ولا زيت ولا الكلام ده خالص. سهل جدا وسريع، ويلا بينا. بس قبل ما يبدا الفيديو نسمي الله ونصلي على الرسول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد افضل خلق اجمعين. السلام عليكم محترمي اليوتيوب، لايك وشير وسبسكرايب ووصل مميز. اتمنى يا جماعه تشاركوا الفيديو ده بين اصدقائكم علشان تعم الفائده للجميع. ولو بتشاهدوني من على التيك توك اتمنى تنوروني تشرفوني على قناتي على اليوتيوب، هكون سعيده جدا بيكم. ويلا بينا. مبدئيا كده انا معايا نص كيلو من البطاطس، هنبدا نقطعه زي ما انتم شايفين كده، ومعايا ميه مغليه على البوتاجاز، وهنبدا نحط البطاطس دي ونسيبها تنسلق لحد ما تستوي تماما. لازم تستوي كويس قوي يا ست الكل. بعد ما استوت هنبدا نصفيها من الميه كويس. هناخد البطاطس على طول من الميه، مش هنحط عليها ميه ساقعه ولا اي حاجه خالص، وهي سخنه على طول مباشر زي ما انت شايفه كده. لحد كده الموضوع سهل اهو، مفيش اي افتكاسه خالص، وهتعملي احلى شيبسي مقرمش. اظن انت شفتوا القرمشه في اللي في بدايه الفيديو، يعني حاجه كده مش محتاجه كلام. بعد ما طلعناه على طول من الميه هنبدا نجيبه علشان نضمن انه ينعب معانا. هنعمل بطاطس دي بيوريه، يعني هنجيب مصفى يكون ضيقه كده وابدا انزله بيها علشان اضمن ان هي ما يبقاش فيها قطع كده ايه، ما انهرستش كويس. لو عندك كبه ممكن تضربيه فيها، المهم يكون البطاطس تنعم بيوريه، يبقى ناعمه جدا علشان ما يبقاش فيها ايه قطع كده زي ما انت شايفه كده. وهبدا اعمل الكميه كلها، تقدري تعملي الكميه اللي انت حباها يا ست الكل. انا بقول لك يا ست الكل، لو وصلتي المقطع ده يا ريت تحطي لايك، ولو ما شاركتيش هكون سعيده جدا باشتراكك، وهكون اسعد لو بعتي لي اي كومنت كده يخطر على بالك. ورده جميله زيك او وجه مبتسم هيسعدني كتير. وحابه اشكركم كتير شويه كتير قوي من الارض لحد السما كده على الكومنتات والدعوات الحلوه اللي فعلا بتسعدني وتفرحني كتير. ربنا يا رب دمتم نعمه في حياتي، اجمل اخوات في الدنيا ومفيش كلام بعد كده. شايفين البطاطس بعد ما نعمتها ازاي اهو. موضوع الحد لازم تعمليها وهي سخنه علشان تضمني ان هي تطلع معاكي من المصفى بسهوله. بعد ما نعمتها كويس قوي هنزل بمعلقه كبيره من النشا علشان تديني القرمشه اللي انت شفتوها في بدايه الفيديو. ولو عندك بهارات بطاطس بتنشري يا جماعه من عند العطار، بتديكي نفس طعم البطاطس اللي الشيبسي اللي انت تشتريه. هتحطي معلقه كبيره، وبعدين هنحط معلقه صغيره من الملح، تقدري تظبطي الملح زي ما انت حابه. لو ما عندكيش البهارات البطاطس دي ممكن تستبدليها بربع معلقه صغيره من البابريكا، وربع معلقه صغيره من الكمون المطحون، وربع معلقه من التوم البودر لو عندك. انا بقول لك ممكن تستغني عنها خالص لو انت عايزه مثلا مش عايزه اي طعم خالص. البهارات بتاع البطاطس يا جماعه بتبقى لونها اصفر، بتدي البطاطس يعني لون اصفر بزياده زي ما انت شايفه كده. هنبدا نقلبها كويس قوي، تظبطي الملح بتاعها على حسب ما انت حابه. حابه بقى حادق دلع زي ما انت حابه. شايفين بقت ناعمه تماما. هنبدا نكورها كور صغيره. دلوقتي انا جنبي صاج دهناه دهنه بسيطه من الزيت، وهبدا اكور واحط فيه. النهارده يا ست الكل مش هنعمل شيبسي مقلي ولا الكلام ده خالص، احنا بنعمل حاجات صحيه تنفع لاولادنا طبعا علشان ما يروحوش يشتروا اللي هي بتبقى فيها اطعم وفيها مواد حافظه ولا الكلام ده. ولو حابه ان انت عامله دايت وحابه تاكلي شيبسي هتاكليه يا ست الكل. البطاطس دي تعتبر مسلوقه، يعني طبعا كلنا عارفين ان البطاطس المسلوقه عادي يعني بياكلوها في الرجيم وفي الدايت والكلام ده، مفيش مشكله منها خالص. فحبيت النهارده ان انا اعملها لكم باسهل وابسط طريقه. طبعا تحاولي ما تكبريش الكرة قوي. طبعا النهارده يا جماعه احنا هنعمل بطاطس دي في الفرن، مش هنقلي ولا زيت ولا الكلام ده. هتسخني الفرن قبلها ب10 دقايق قبل ما تدخلي الصاج على درجه حراره 180. 180 دي يعني متوسطه، مش عاليه قوي ومش هاديه قوي. الصاج بالظبط اللي هياخد معاكي حوالي تلت ساعه في الفرن. بعد كده بكورته كله كده، وبعد كده بفرش كيس بلاستيك فوقها علشان طبعا الكوبايه ما اضغط عليها كده ما تلزقش في البطاطس. طبعا هي الصوره خير دليل، مش محتاجه شرح خالص. موضوع اسهل مما يكون. شايفين الجمال؟ عملنا شيبسي باسهل ما يكون. هدخلها الفرن هتاخد حوالي تلت ساعه. طبعا انا دهنه الصينيه يا جماعه دهنه من الزيت عشان الشيبسي ما يلزقش في الصينيه. بعد ما خلصته طبعا شفتوا القرمشه في بدايه الفيديو كانت عامله ازاي. طبعا هتسيبيه في الصاج، اول ما تطلعيه في الصاج سيبيه لما يبرد خالص في الصاج، ما تشيلوش خالص علشان برضو السخونيه تخليه قرمش كمان بزياده. شايفين القرمشه عامله ازاي؟
وانا قلت لكم طبعا هو لونه اصفر كده من التوابل البهارات البطاطس اللي انا حطيتها. يا رب الفيديو يكون سهل عليكم، وهستنى منك كومنت لما تعمليه ترجعي تاني تقولي رايك فيه. انا واثقه ان هيعجبك بنسبه 100%. واسيبكم في رعايه الله وامانه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.